من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. ما شاء الله، بارك الله فيكم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب. ما شاء الله، أنزل الله عليك جمال القرآن.
فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة. ما أعظم شان قراءتك، ما شاء الله. ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم أشدكم. أحسنت وزينت يا شيخ. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. يا لها من جمال القرآن، ما شاء الله. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. هنيئا لك، ما شاء الله. وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأن
يذكرنا شيخ عبد الباسط رحمه الله وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم. أحسنت وزينت. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. أحسنت وزينت. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ما شاء الله. تذكرتنا شيخ عبد الباسط رحمه الله. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ما شاء الله. ذلك بما قدمت يداك وأن
ومن الناس من يعبد الله على حرف. ما شاء الله بارك الله فيك. فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. ما شاء الله. ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه. ما شاء الله. ذلك هو الضلال البعيد. يدعون من ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. ما شاء الله. أجزل الله لك المثوبة. إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء طوبى لك حين تلاوة القرآن. ما شاء الله. ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. ما شاء الله، تذكرتنا يا شيخ عبد الباسط رحمه الله. وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. تذكرتنا يا شيخ المقري عبد الباسط رحمه الله. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. ما شاء الله. وما صاحبكم بمجنون.
ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. ما أجمل صوتك، ما شاء الله. وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون. إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. ما شاء الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. نور الله وجهك بالقرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما أجمل قراءتك، ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله. رزقك الله لذة النظر إلى وجهه. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله